كان صعيب سهل. الامتحان كان صعيب اخويا، الصراحة انا ما فهمت والو. انا حطوا لي ست الورقات، والله ما فهمت شي حاجه. بالله هزيت الورقة هكا كتبان لي الضبابه، كتبت سميتي، بقيت مضارب مع ديك nom prénom، كتبت سميتي اخويا صافي، كتبت سميتي، حطيت الورقه، ما بقيت فاهم والو، وحق الرب العالي العظيم. وشكرا للجنة شوف تيفي. مرحبا. انا لا كتبت، داروا لي واحد السؤال ديال جواب خطا، درت ديك جواب خطا صحيح خطا خطا، يحطوا لي 0.5 physique. نجحتي. L'anglais, I'm speak l'anglais. L'anglais. Of course I'm speak good language English because me I'm شحال هو تجيب l'anglais؟ L'anglais ان شاء الله شي 15، 15 هي 50 50 هذيك، ياك؟ بلاد حيد. بان اخويا المهم هادشي اللي كاين ونتمناو من كان حصلوا شي واحد يقول قدامكم؟ لا لا، ما حصل. بنادم سخف، والله الا بنادم سخف بالله وحق الرب العالي العظيم. تتبان لك الدريات مع داخلين شافوا الورقة بحال ما كسخفوا. جات l'ambulance قبيلة ما حضرتوش للاسف، ولكن المهم نتمناو من الحصص الجايه. السؤال physique، ياك؟ Normalement 3 السوايع. انا اقسم بالله ما نكذب عليك، انا ريحت ديك 5 دقائق الاولى مع القسم مزموط، شداتني ريح انا المصرفق شي واحد، شداتني السخانه، ما تبقى هزيت الورقة هكا بانت لي الضبابه، بقيت تنشوف ديك prénom nom، كتبت سميتي، كتبت علوم فيزيائيه، صافي هادشي اللي كاين. وشكرا للجنة شوف تيفي، الله يرحم لكم الوالدين، bon appétit. با على الوالدين اخويا، والله لا على الوالدين. من هنا، لا ما مياتش، من هنا تحية ديال بدر جداد، ومن هنا كنبغيو نوصلوا لوالدينا، راه ماشي المهم هو الباك، المهم هو حنا نكونوا بخير وعايشين عيشه سعيده. ورا الناس بلا باك وكحلوها اخويا، الناس بلا باك راهم دايرين partage. ان شاء الله غاديين ومعكم هو حمزة الصحراوي. خويا الحمد لله ما درنا والو، هذه اول حاجه، ما درنا والو. بلاتي شوف، قال لك تقنية علاج ورم سرطاني، انت مالي مخرج من السويس انا؟ شو ما فاهمين والو، ست الوراقي ما درنا حتى حاجه، حاجة وحده اللي باغيين كنساندو فلسطين، صافي هادشي اللي كاين. وكنقدم خويا الزبده. خويا الزبده، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، الله يرحم يعني خويا الامتحان كان صعيب، خويا الامتحان كان صعيب بزاف. انت شد لي، انا راح لك مو بالصار. ست الورقات اخويا، اسئلة ديال القبر فيهم ثلاثه، من هو ربك؟ اسئلة ديال القبر فيهم ثلاثة اخويا، هما عاطينا ست الورقات. اش بغاو ناس؟ واش حنا غنشدوا الباك؟ واش ست الورقات غيشدوا الباك؟ لا لا. الدري حصلو مسكين بغى ينتحر في شعيبه، واخا فيها première بغى ينتحر. شوف شوف، راهي فيها première بغى ينتحر. علاج ورم سرطان. وعلاج ورم سرطان. مازور أنا. هاد السؤال اخر مرة قريته خويا كان في ال concours ديال ال médecine، اما ما كانش في ال physique. موجد قبل ما كنت موجد، والله الا كنت مpréparé. هاد هم الدراري اش كاين؟ قولوا لي موجد لا موجد، حيد داكشي حيد داكشي. انا جمع شد شد، والله الا خويا كنت موجد. Physique ان شاء الله غنجيب فيك 10، حيت فهمتيني كتبت شويه. الزبده. اريح الساعة اريح الساعة ال physique اريح الساعة. يفوتني. عايد. حيت ما كتسمع الصوت ولا دوينه كامل. دوينه كاملين. الدراري حيدوا لي هادشي. حيد حيد. ما كنباور. شنو السؤال اخويا؟ شحال ناوي تجيب ان شاء الله؟ Physique ان شاء الله غنجيب 10، ان شاء الله غنجيبوا 10 في ال physique، وفي ال maths نشوفوا كيفاش غيحطوا لينا. بعد. L'anglais كاين هو عشيري جاي من USA USA USA. من امريكا. عرفتي فين هي؟ مع الدوره. بغيت نقول انا كلمة واحدة هي انه تعداو علينا في هذه المدرسة ديال شعيبه، راه داروا لنا شي حاجة اللي ما يمكنش، كيقلبوا فينا شي شقلاب. المدير تعدى علينا، راه كان مع الباب قلب في كل شيء. اللي حفظ ينجح ياك. واللي حفظ، اللي ما يحفظش غيسقط. لا لا. صعيب صعيب بزاف، صعبوا علينا، حشومه عليهم، بغاش يمشي، صعبوا علينا هادشي حنايا. اسمع اسمع بلاش. حشومه. واش كفر عليا بلاش. بغينا نفرحوا والدينا. وري وري الساعة تعداو علينا في المدرسه، نقولوا الوالدين يسمحوا لنا. راه هادشي اللي كاين، وباقي خير ان شاء الله. راه الباك راه ماشي هو اللي غي النهاية ديال العالم، راه مازال غنديروا شحال من حاجة. غنمشيو. وبغيت نقول كلمة الاخرى ديالي، يا كريم مع الراجل تنموت والراجل غدير بطوله العالم. بلاش بلاش، لا المختار المختار. قرب فم. خويا اسمع، بلاش بلاش، اسمع خويا، اسمع خويا. مختار كيبيع. بلاش حيدي خويا، اسمع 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 خويا. بلاش يا خويا ندوي، شوف خويا انا انت خويا. شوف الفرد كان في المتناول، اللي حافظ اخويا غيجاوب، اللي ما حافظش ما غيجاوبش، واش فهمتي؟ بالنسبة للزيار وداك الشيء راه الامتحان راه ضروري يكون الزيار، واش فهمتي؟ فهمتي اخويا؟ بلاش، شوف خويا، بالنسبة للزيار ديال المدرسة راه ضروري يكون، حيت هذا راه وطني ماشي شي امتحان عادي، واش فهمتي؟ والله ينجح اي واحد دماغ على هذا العام كامل. الوالدة. على قبل الوالدة والوالد تفرحهم، واش فهمتي؟ الله يخليهم ليا سير اخويا، الله يفرحهم، مبروك عواشركم. واحد اصبر صبر. واحد الكلمة لهاد الدريه مسكينه بكات، عطيها عطيها. واش داكشي ساهل، غنخلعو داكشي ساهل، اللي حفظ غيدير ساهل. انت ما كاينش، ما غاديش يدير، ما غيدير. وري النقل، الوراق، النقل على حتى، ولكن صح oui السبعة. الحمد لله داك الشيء بخير الحمد لله. كوجو تحية لعدلي ولاد جملة 17 كاملين، تحية عدلي ناتو مروان dédicace ناتو عدلي. هذا الطاولة الاولى خويا، هذا شنو دربو؟ حطو في الطاولة الاولى انا خويا، في الطاولة الاولى انا خويا. ودربنا بعد. وريحوس اطلع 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 خويا. انا دخلت وانا نلقى راسي في الطاولة الاولى، ما فهمت والو قابل ما وريحوس غندير شي حمير خويا. خويا انا دخلت شحال وجه فيك؟ شحال خويا؟ 0.65. حيت خويا داكشي صعيب ما فهمت والو خويا، دخلت درت صحيح وخاطئ على 0.5. بالمسيك اخويا، بالمسيك ما قراوناش هادشي خويا. خويا عشيري l'anglais والو خويا، اش من اش من فين هي l'anglais؟ هي الراجل ديال البطولة. شوف الراجا ديما راجا، المهم الراجا. اش من كتقيدنا في جميع الاحوال. والله انت كنتعامل معاهم، والله انت كنتعامل معاهم. كتعاملي بالفاتحة. ياك ظلمتوني. المهم دوزنا امتحان كان في المتناول. وليدي الامتحان. كان في المتناول، اللغة العربية اصلا لغة سهلة، وخدموا معنا شي اساتذة قبل ما الامتحان داز بخير، وكانت الحراسة شوية مشددة، داك الشيء ما كاينش، ما يمكنش شي واحد ينقل. ما جبتيش النقلة؟ ما يمكنش اصلا الثانوي ديال شي خازنه بعد. ما عجبش معايا النقلة اصلا. الثانوي ديال جعفر الفاسي ما يمكنش نقول فيهم، معروفة على معروفة على كازا اساسا. داك تقول لي راه غنقراو في جعفر، كيف راه ما غتنقلش، ومعروفة بسميتو وحسن السيرة ديالها، والتلاميذ اللي كيقراو فيه كيفاش دايرين، الاساتذة فيها شوية مزيرين. كي جاك الامتحان اليوم؟ امتحان ساهل في المتناول، عبارة عن فريد. فريد. امتحان عبارة عن فريد. فريد وضحكنا معاه. ولكن هادشي بطبيعة الحال بفضل اجي حدايا، اجي وليدي. بفضل كبير. هادشي بفضل استاذ ديال اللغة العربية، استاذ بعراض مهدي اشبع، قسما بالله الى احسن استاذ شرح لينا وكيغوش علينا وكل شيء على قبل هذا الامتحان. هذا الامتحان. على قبل هذا النهار. على حساب التجربة ديالنا والقرايه ديالنا، غنقولوا بشهادة عامة بلاصة كاع التلاميذ اللي قراو عند احسن استاذ الصعيد الوطني هو بعراض في اللغة العربية. سعدات هذا الاستاذ هذا، سعداته سعداته. الصعيد الوطني. ديما وداد، ديما وداد، ديما وداد. الفرد راه في المتناول. كي داز الامتحان؟ متناول. انا شفتك ولدي كي داز الامتحان؟ ها لا ديما وداد. وانتم دابا اليوم ما كاين لا رجاء لا وداد. كاين البعراض. ديما وداد، ديما وداد. الفرد راه في المتناول وطني. كانتش النقلة اليوم؟ لا ما كانتش النقلة اليوم. اللي جابوا النقلة شنو داروا اليوم؟ جابوا النقلة داروا معاهم داكشي قانوني، اساتذة حتى هما راه مأطرين بالقانون، ما كيديروش شي حاجة خارج القانون. واصلا هذا الشيء اللي كيديروا الاساتذة باش يحافظوا على النظام ديال القسم، حيت واحد ناقل وواحد يدير هنا غينوض الصداع في القسم. واحد حافظ وضارب تماره ويجي واحد كما قال واحد. الامتحان كان صعيب اخويا، صراحة انا ما فهمت والو. انا حطوا لي ست الورقات، والله ما فهمت شي حاجة بالله. هزيت الورقة هكا كتبان لي الضبابه، كتبت سميتي، بقيت مضارب مع ديك nom prénom، كتبت سميتي اخويا. صافي كتبت سميتي، حطيت الورقه، ما بقيت فاهم والو، حق الرب العالي العظيم. وشكرا للجنة شوف تيفي. مرحبا. انا لا كتبت، داروا لي واحد السؤال ديال جواب خطا، درت ديك جواب خطا صحيح، خطا خطا، يحطوا لي 0.5 physique. L'anglais, I'm speak l'anglais. Of course I'm speak good language English because me I'm l'anglais ان شاء الله شي 15 15 هي 50 50 هذيك ياك. بلاد حيد. هو خلي شي سالي. المهم هادشي اللي كاين ونتمناو من كانش حصلوا شي واحد قدامكم؟ لا لا، ما حصل. بنادم سخف، والله الا بنادم سخف بالله وحق الرب العالي العظيم. تجبر لك دريات مع داخلين شافوا الورقة بحال ما كسخفوا، جات l'ambulance قبيلة ما حضرتوش للاسف، ولكن المهم نتمناو من الحصص الجايه. السؤال physique ياك؟ Normalement 3 السوايع. انا اقسم بالله ما نكذب عليك، انا ريحت ديك 5 دقائق الاولى مع القسم مزموت، شداتني سخانه، ريح انا المصرفق شي واحد، شداتني السخانه، ما تبقى هزيت الورقة هكا، بانت لي الضبابه، بقيت تنشوف ديك prénom، nom، كتبت سميتي، كتبت علوم فيزيائيه، صافي هادشي اللي كاين. وشكرا للجنة شوف تيفي، الله يرحم لكم الوالدين. Bon appétit. با على الوالدين اخويا، والله لا على الوالدين. من هنا، لا ما من هنا تحية ديال بدر جداد، ومن هنا كنبغيو نوصلوا لوالدينا راه ماشي المهم هو الباك، المهم هو حنا نكونوا بخير وعايشين عيشه سعيده. وراه الناس بلا باك وكحلوها اخويا، الناس بلا باك راهم دايرين ان شاء الله غاديين، ومعكم هو حمزة الصحراوي. خويا الحمد لله ما درنا والو، هذه اول حاجة ما درنا والو. بلاتي شوف، قال لك تقنية علاج ورم سرطاني، انت مالي مخرج من السويس انا؟ انت شو ما فاهمين والو، ست الوراقي ما درنا حتى حاجه. حاجة وحده اللي باغيين كنساندو فلسطين، صافي هادشي اللي كاين. وكنقدم خويا الزبده.